السلام عليكم. 5000 الدخلة خويا، 50000. 50000. 5000 ولا 50000؟ 50000. الحديد والحق راحنا خاطئين حنايا. لا ما كانش كيف 50. لا 50. الله غالب. الله غالب. عطينا ال ticket ومن بعد ساعة. قبل اعطيني دراهم باش نعطيك ال ticket. 50000 الدخلة خويا. 50. انا واش ندير لك؟ قالوا لي 50، انا ندير 50 اخويا. قالوا لك 50. ايه حق ربي ماني طلقاتك حتى تعطيني 50. تسوق علينا. والله غير تستاهلي كلش كل خير. صح. عطينا ticket روحوا نصرفوا قبل لا يبلع ال marché. ما كاش. بعد كي نجي اختي نخلصوا. ما كاش. ها هو هرب. حبس. حبس. اركب اركب. عبد الله اروى. عبد الله خلي ولاد 50000. تاخذ مع عبد الله خوه. عبد الله شكون عبد الله؟ عبد الله هذا. انا 50000. يا عبد الله احنا جايين نديو سوارد يا اخي. عطينا 50 يا خويا. خويا عطينا 50. 50000. 50. 50000. 50000. 50000. 50. 50. 50. نعطيك الطوموبيل ديالها. بيعيها ب 50000. الله غالب. 50 هذه خاصها ال zéro باش تولي 50، بصح معليش تلفت لنا مطبعة علي الله غالب خاصتها zéro واحد و اش ديري لي وحده فيها zéro ولا ديري لي وحده فيها 10 تيكيات. عبد الله عبد الله مروه عندك ستيلو؟ ايه ارى ستيلو. شوفي حنايا ما احنا ما عندناش، حتى نخرجوا نجيبوا الصوارد ونعطيوك 50. ارى 50 قبل ما احنا رايحين نجيبوا ما كاش كيف نخرج. ما كاش كيف 50000 تخرج ولا ما تخرج؟ 50000. ارى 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 الله تكريسي هذه وشنو؟ هاي 50 شد خلاص خليه. هاي 50. ها اعطيني 50. والله ما راك زاغد غير تعطيني 50. لا لا اختو. خذ اختو. خذ اختو. ما نجي لهنا ما نفهم. نهزوا la caisse من داخل كي يجوا خارجين يخلصوا. ما كاش كيف. هو قال لي 50. لا لا 50 خاصها ال zéro راني درته. كاين كيف؟ لا لا انا ما خلصكش يا بنتي parce que علاه 50. انا راح نشري كيلو بطاطا. كيلو بطاطا 7000. تسمى 57000 كيلو بطاطا. هاي 50000. هاي صح ادخل. ارى 50000 تدخل خويا. لا غالب. لا حول ولا قوة الا بالله. لا غالب. ونحترمك يا بنتي راكي بنت بنتي. فهمتي؟ mais 50000. والله ما كاين كيف يا خويا. الله غالب. وهذا علاش ما خلقتوش 50000؟ خلصوا. لا لا ما خلصش كلختوني. عبد الله عبد الله أربعة هذا اللي دخل خلصته 50. أو هذا. اسمع يا عبد الله قالت لي 50000 راح نشري كيلو بطاطا. اسمع انا راني خدام عندك. إيه لا دوك نعاود ندورو نروح. ما كاش كيف. فهمت ندورو. وحبيت نقول لك caméra cachée. شي هاي الكاميرا. هذه كاميرا كيفاش معناتها caméra cachée؟ مقلب.